تبعني براحته اه كان بتاع مصلحته اه اللي فعلي براحته اه كان بتاع مصلحته ايا لو باش مش عارف ايه كل الحاجات حيا الولاد لئيمة عملت لهم قيمة اللي باعني براحته كان بتاع مصلحته اللي باعني براحته كان بتاع مصلحته حيا لو باش مش عارف ايه كل الحياة حيا الولاد لئيمة